يقول لك هذا غبي طاح من فوق عمارة، جو الناس عليه سلامات سلامات، شنو السالفة؟ قال والله يا جماعة ما أدري، أنا توني وصلت.